الولاية الثانية حياخذها لو لا؟ مستحيل. ليش مستحيل؟ كيف؟ هم شلون؟ ايش قد مغرور. مستحيل. ليش مستحيل؟ المعادلة الدولية تقول لا. ايرانية من بنتي امريكية؟ المعادلة الدولية تقول لا. ليش لا؟ استغفر الله العلي العظيم. هم يتحدثون غير. ابويا المعادلة السوداني الدولية انا داعمة احبك إله. اسمعني، هاي تريد تستفزني، انا ما اريد استفزك. على العموم تشتكي علي ما تشتكي علي، روح اشتكي علي. فهمني، وقلت لك خذني على قد عقلي واشرح لي. استغفر الله العلي اشرح لي. العظيم. قعدت لك اليوم، اشرح لي. انت عندك معادلة. المعادلة شو تقول؟ شو تقول؟ شو تقول؟ انتظر العباس، انتظر، شو تقول؟ انت ليش تشتري مشكلة ببلاش؟ انت تشتري مشكلة ببلاش ليش؟ اشتريت مشكلة ويا كاك مسعود، اشتريت مشكلة ويا المالكي، اشتريت مشكلة ويا قيس، ليش؟ خلفتهم ليش؟ الكرسي. ما لي علاقة، انا احب السوداني واموت عليه، بس نصحى. انصح منه. السوداني؟ مشكلته مو مشكلتي. لا انصحه، انت مو شو تقول انا أسوي احبك، بيه؟ مو تقول بلا له صديقي علاقة. وزميلي واحبك. أنا عندي أم شيعة، عندي كرد، عندي سنة، عندي سماء، أنا عندي 1000 قصة. شو أسوي لك أنا؟